بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المعلمة ريم عرابي، برحب فيكم بقناة الريم التعليمية. طبعا راح أعرض هلأ الدرس الأول من سلسلة الحروف الأبجدية العربية. قبل أن أبدأ أرجو من جميع المتابعين دعم القناة والاشتراك بها وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. بتمنى أنكم طبعا تشاركوا هالفيديو مع أكبر عدد ممكن من الناس. طبعا نبدأ بالدرس الأول للحروف العربية وهو حرف الألف. هذا هو حرف الألف بهذا الشكل وفوقه همزة. هذا هو حرف الألف وفوقه همزة بهذا الشكل. الآن سننطق حرف الألف بالحركات. نعرفكم على الحركات القصيرة. الفتحة، لاحظوا هذه هي الفتحة. الفتحة. الضمة، هذه هي الضمة. الكسرة، هذه هي الكسرة. السكون، السكون عبارة عن دائرة صغيرة. ننطق الآن حرف الألف مع الحركات. أ أ أ، فتحة فوق حرف الألف. لاحظوا هنا حرف الألف فوقه همزة وفوق الهمزة فتحة. أ أ أو أو، ضمة فوق حرف الألف. هكذا يكون حرف الألف وفوقه همزة. أو أو. إي، حرف الألف لاحظوا هنا الهمزة من تحت حرف الألف، وتحت الهمزة كسرة. هذه هي الهمزة، همزة تحت الحرف. لاحظوا هنا حرف الألف هذا فوقه الهمزة، هذه هي الهمزة، وفوق الهمزة سكون. أ أو إي نعيد باعتبار الدرس الأول، نعيد ونكرر قراءة الحرف عدة مرات. أ أو إي الآن سنعطي أمثلة على حرف الألف. الصورة الأولى، لاحظوا الصورة الأولى. أرنب، أرنب. لاحظوا هنا حرف الألف في كلمة أرنب. حرف الألف وفوقه همزة وفوق الهمزة فتحة. أرنب. نقرأ الكلمة بصورة ومن غير صورة. أرنب. نحفظ شكل الكلمة من غير صورة، حتى ولو لم نتعلم بعد الحروف. أرنب، نستطيع حفظ شكل الكلمة. أرنب، أرنب. الكلمة الثانية أذن، أذن. أو أذن. لاحظوا هنا حرف الألف في كلمة أذن. أذن، أذن. ضمة فوق حرف الألف. أذن. نحفظ طبعا الكلمة بصورة وأيضا من غير صورة. نحاول أن نحفظ شكل الكلمة. أذن، أذن. أصبح لدي أرنب، أذن. الآن إبريق، إبريق. لاحظوا هنا حرف الألف تحته همزة وتحت الهمزة كسرة. إبريق، إبريق، إبريق. نقرأ أيضا
الكلمة من غير صورة. نحاول أن نحفظ شكل الكلمة من غير صورة. الكلمة الأخيرة كأس. كأس، هذا طبعا كأس. لاحظوا هنا حرف الألف فوقه سكون، فوق حرف الألف همزة وفوق الهمزة سكون. كأس. كأس. نقرأ الكلمات: أرنب، أذن، إبريق، كأس. نعيد قراءة الكلمات عدة مرات، حتى لو لزم الأمر أن تكون إعادة قراءة الكلمات 10 مرات، 10 مرات حتى نحفظ شكل الكلمة بصورة ومن غير صورة. الآن سنتعرف على شكل حرف الألف. هكذا يكون شكل حرف الألف. لاحظوا كما تعلمناه، حرف الألف فوقه همزة، هكذا يكون، يأتي في أول الكلمة وفي آخر الكلمة. وأيضا هنا حرف الألف يكون بهذا الشكل، ولكن يمسك بحرف قبله، يمسك فقط بحرف قبله. حرف الألف لا يمسك بحرف بعده. هكذا يكون شكل حرف الألف. الآن سنعطي أمثلة على شكل حرف الألف. يقرأ. يقرأ، هذا الولد يقرأ، يقرأ في الكتاب أو في القصة. يقرأ. لاحظوا كيف يكون شكل حرف الألف في آخر الكلمة. يقرأ، شكل حرف الألف. يقرأ. يقرأ. يأكل. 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 هكذا يكون شكل حرف الألف في وسط الكلمة. هنا يمسك بحرف قبله، حرف الألف لا يمسك بحرف بعده، فقط يكون بهذا الشكل بكلمة يقرأ، وبهذا الشكل بكلمة يأكل. الآن سنتعرف على الأسرة. ما معنى كلمة الأسرة؟ الأسرة أي العائلة. الأسرة تتألف من الأم، الأب، الأخ، الأخت، أخوة أو أخوات. لاحظوا هنا هذه أسرتي. أسرتي، هذه الصورة تمثل الأسرة. أسرتي. لاحظوا هنا حرف الألف في كلمة أسرتي. أسرتي فوقه ضمة، فوق كلمة أسرتي ضمة. أسرتي. هنا أمجد يعرف عن نفسه ويقول أنا أمجد. أنا أمجد. أنا أمجد. في كلمة أنا هنا لاحظوا الألف فوقه همزة. أمجد. أمجد أيضا هناك حرف الألف فوقه همزة. أنا أمجد. أبي أحمد. أبي أحمد. لاحظوا هنا يوجد حرف الألف وهنا يوجد حرف الألف. أبي أحمد. أمي. لاحظوا أمي أمل. أمي أمل. أمي أمل. لاحظوا هنا حرف الألف وفوقه ضمة بكلمة أمي. أمي أمل، اسمها أمل. أصبح أبي
أحمد، أمي أمل. أخي أسامة، أخي أسامة. أخي أيضا فيها حرف الألف وفوقه همزة. أخي أسامة، أسامة أسامة. أختي إنعام، أختي، لاحظوا كلمة أختي هنا فوق الألف ضمة. إنعام، إنعام، لاحظوا الكسرة هنا تحت حرف الألف، تحت الهمزة، وتحت الهمزة كسرة. نعيد القراءة. أنا أمجد، أبي أحمد، أمي أمل، أخي أسامة، أختي إنعام. لاحظوا حرف الألف هنا في الكلمات، لاحظوا هنا أنا، هنا أمجد، هنا أبي، هنا أيضا ألف، أحمد هنا، أمي، لاحظوا هنا ضمة، أمل لاحظوا الألف هنا، أخي، لاحظوا هنا الألف فوقه فتحة، أسامة أختي، هنا أيضا إنعام، لاحظوا هنا الألف تحت الألف همزة وكسرة. إلى هنا أعزائي نأتي إلى نهاية الدرس الأول من حروف اللغة العربية. بتمنى أنه يكون هالدرس عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسوا الضغط على اللايك والاشتراك بالقناة ودعمها وتفعيل زر الجرس ومشاركة الفيديو مع كل الناس اللي بتحبوهم، واللي مشاركة الفيديو مع كل الناس اللي بتحبون واللي بتعرفون. وبرجع بكرر وبقول انه هالدروس هاي مو بس مخصصة للصغار، كمان للكبار، صغار وكبار ومن كل الأعمار. تابعوني بدرس جديد وحرف جديد.